بسم الاب والابن والروح القدس الاله الواحد امين. هقرا جزء من سفر يونان وبعدين اتكلم معاكم. مش ممكن يكون النهارده نينوى يعني تالت يوم ونتكلم على حاجه تانية. فقام يونان وذهب الى نينوى بحسب قول الرب. اما نينوى فكانت مدينة عظيمة لله مسيرة 3 أيام، فابتدأ يونان يدخل المدينة مسيرة يوم واحد، ونادى وقال: بعد 40 يوما تنقلب نينوى. فآمن أهل نينوى بالله ونادوا بصوم ولافوا مسوحا من كبيرهم إلى صغيرهم. بلغ الأمر ملك نينوى فقام عن كرسيه وخلع رداءه عنه وتغطى بمسح وجلس على الرماد. ونودي وقيل في نينوى عن أمر الملك وعظمائه قائلا: لا تذق الناس ولا البهائم ولا البقر ولا الغنم شيئا، لا ترعى ولا تشرب ماء، وليتغطى بمسوح الناس والبهائم ويصرخوا إلى الله بشدة، ويرجعوا كل واحد عن طردية وعن الظلم الذي في أيديهم، لعل الله يعود ويندم ويرجع عن حمو غضبه فلا نهلك. والسبح لله دائما أبديا آمين. انتوا عارفين قصة يونان since you were يعني 8 سنين و9 سنين، عارفين الحوت والمية والبحر والقصة دي كلها، وازاي هو حاول يهرب، وازاي ربنا قال له شرق هو غرب، قال له روح ناحية العراق راح ناحية اسبانيا. وكان درس سخيف قوي خده يونان ويستاهلوا انه قعد 3 ايام في بطن البحر وبعدين صلى لربنا. وبعدين القصة دي كلها عارفينها. انا بتكلم من ساعة تاني مرة راح لنينوى، بلد عظيمة قوي واسعة قوي، مسيرة 3 ايام، يعني لو الانسان مشي فيها يقطع القطر بتاعها في 3 ايام مشي، طبعا في فترة الصباح بس. وبعدين هو ماشي ايه اللي حصل؟ اللي حصل ان ابتدى بعد يوم واحد لما وصل لتلتها قال: يا جماعة ربنا بعتني بانذار ليكم ان البلد دي هتتقلب بعد 40 يوم. وكانت الاحداث اللي بعد كده ان الشعب صام وقال ان احنا نتمسك، والحيوانات صامت، وفي الاخر خالص لعل الله يندم عن الشر، يعني ربنا ما يتممش فينا اللي هددنا بيه. الحقيقة اللي عمله شعب نينوى درس يدرس في التوبة المقبولة من الله. احنا قصاد درس، الدرس ده عملته ناس، ولما عملته نجحوا وخدوا مغفرة الله. فأنا وانتم النهاردة عاوزين نتعلم مع بعض خطوات التوبة المقبولة كما صنعها وكما تابها أهل نينوى. هرجع تاني اللي أنا قريته، خلي بالك من النص. يونان مشي تلت المدينة وقال بعد 40 يوما تنقلب المدينة. شوفوا الرد كان ايه: فآمن أهل نينوى. ودي المفتاح، ان هم صدقوا. كانوا ممكن يقولوا له احنا ما نعرفش الاله بتاعك، ممكن يقولوا له احنا ما نعرفش ربنا، احنا لينا الالهه بتاعتنا ولينا الكهنه بتوعنا ولينا السحره بتوعنا ولينا الانبياء بتوعنا، ومحدش فيهم قال الكلام ده. لكن الحقيقه ده هم بيوجهوا لنا درس محتاج انا وانتم كلنا نذاكره. الدرس الاول انهم امنوا، وكلمة امنوا يعني صدقوا انذار الله. اقفلوا خلاص. كلمة صدقوا انذار الله دي معناها ايه؟ معناها ان ربنا بيبعت لي انا شخصيا وبيبعت لك انت وبيبعت لك انت انذارات كثيرة جدا، ولكن احيانا كثيرة احنا اولاده، مش نينوى الوثنية. الوثنيين يصدقوا انذارات الله واحنا ما نصدقش انذارات ربنا. يعني ايه الكلام ده؟ يعني ربنا بيبعت انذارات ازاي؟ ان ممكن جدا شاب من سني انا، الشاب اللي من سني ده واعرفه، تحصل حادثة وتنتهي فيها حياته على الارض، ارتجف
وبيني وبين نفسي اقول انا لو كنت مكانه ورحت السما النهاردة يا ترى هروح فين وهيكون مصيري ايه. وبعد ما ارتجف فترة تلاقيني نسيت كل حاجة. يعني ايه نسيت كل حاجة؟ رجعت كما كنت وأسوأ ولم احترم هذا الانذار الالهي. من 3-4 سنين انتوا تفتكروا اكتر مني، قامت موجة كبيرة قوي في جنوب شرق اسيا. حد فاكر اسمها ايه الموجة دي؟ تسونامي بالظبط كده. الموجة دي قامت وخدت في وشها 250,000 نسمة. القنبلة الذرية اللي الناس خايفة منها لما وقعت في اليابان موتت 70,000. موجة طلعت من بحر موتت 250,000. الناس الحقيقة قالت ده غضب ربنا، ده غضب ربنا، ربنا عاوز يقول رسالة، دي ايد ربنا مما لا شك فيه، يا ريت الناس تتعظ. اوكي انا موافقك قوي، ممكن ده يكون ارصى من ربنا عشان الناس طب قلت ايه؟ قلت بسرك الحمد لله ان احنا مش جنب محيط. عارفين مشكلة برج بابل ايه؟ بعد ما ربنا نزل الطوفان وغرق المسكونة كلها، شوفوا العقل البشري نفس الفكرة. طب افهم يا انسان وتوب وما ترجعش الخطية. قال لك نبني برج ليه؟ تكون قعدته في الارض وراسه فين؟ في السماء. فلو ربنا عملها تاني ونزل لنا الطوفان نكون احنا وصلنا فين؟ يعني مش هنتوب لكن هنحاول نهرب من الانذار. ومحدش فاهم ان ربنا ما يقدرش يهرب حد من عقوبته لو قرر عقوبة انسان. فالناس بقت عندها بلاش يا ولاد، بلاش يا ولاد. ده حتى على المستوى المادي حاجات بتحصل كده تضحك. يعني حاجات ازاي بتحصل تضحك؟ واحد كده يبقى مثلا عنده 50 سنة 51 سنة ويكون ليه صديق في نفس السن كده، وبعدين يعني بعد الشر كده عليكم جات له جلطة في القلب ومات. يقول لمراته تعرفي الواحد لازم يتعظ، كان غاوي سمين الله يرحمه، كان يمسك القشطة كده ويعني وياكل، كان غاوي سمين. على فكرة ابقى فكريني، لازم الواحد يعمل حساب صحته وانه كبر، والحاجات دي بقت خطر قوي. بس على فكرة ده كل ده بعد ذكر البطل اللي هتعمله لنا بعد بكرة. يعني ايه المقصود؟ ان اوقات فعلا حتى على مستوى اي امور في انذارات ربنا بيبعتها ليا وليك ولا استفيد منها. في واحد زي الانبا انطونيوس وهو شاب صغير شاف ابوه واراضيه وازاي مات، ووقف كده قال له انا اخدت انذار واستفدت يا رب، ان ابي هذا الذي اخذ من العالم دون ارادته انا هترك العالم بارادتي ومش عاوز حاجة من العالم. انذار. ربنا بيحيطنا بانذارات كتير. انت اوقات كتير قوي تحس انك ممكن كنت بتعدي شارع وكانت رجلك هتتزحلق وعربية جاية وكانت اكيد وتبص تلاقي في حاجة شفطتك لورا تاني كده او ربنا ستر عليك وتقول ياه، بتقول اهو بلسانك تقول ايه النهاردة؟ يعني ايه ربنا اتكتب لي عمر جديد؟ لو سمحتوا لو حد معاه موبايل للمرة 1000 مش مسموح ان حد يسيب الموبايل بتاعه مفتوح. ففي انذارات كتيرة قوي، لكن الانسان اعتاد انه يطنش انذارات ربنا. ده مش يطنش انذارات ربنا، ده حتى وعود ربنا الانسان ربنا يبقى عاوز يشجعني بانذارات كتيرة قوي وانا ما اخدش بالي منها. ربنا بيقول كده شعور رؤوسكم محصاة، بيقول لكم اللي يمسكم يمس حدقة عينه. بيقول كده انا ملاك حضرتي هينزل وينقذك في وقت ضيقتك او في وقت شدتك،
بالرغم ان احنا عارفين الكلام ده لسه بنقلق ونخاف من بكرة، وعندنا عتلان هم وقلق. وبقيت اشوف شاب في 20 عايش بنفسية واحد مكتئب عنده 75 و80 سنة. ليه؟ لانه مش قادر يصدق القصة. مش بنصدق الانذارات وبس، ولا حتى نصدق وعود الله. والحاجة الغريبة ان الامة الوثنية صدقت وعود الله، واحنا اولاد ربنا لا بنصدق وعوده ولا انذاراته. احكي لكم حكاية. في مرة من المرات كنت بذاكر في البلكونة وانا في اولى جامعة او تانية جامعة، وحصلت القصة دي بين اتنين، واحدة اسمها ام صلاح، واحدة اسمها ام جرجس. It's true story. ام جرجس ام جرجس، ام صلاح ما عليا، خليكم معايا. فلقيت ام جرجس يظهر عندها مشكلة، فلقيت ام صلاح هم الجيران بيتكلموا من بلكونات، بس يعني للأسف المثلث الثالث كانت بلكونتنا، فانا سامع الكلام يعني. فبتقول لها انت عاتلة الهم ليه؟ اشحال لو ما كانش ابنك اسمه جرجس، ما تروحي الماري جرجس وتولعي 12 شمعة، يعني دستة شمعة، ونديري ندر، وان شاء الله ماري جرجس هيحلها لك. نينوى صدقت الوعد، نينوى صدقت الانذار، وانا ابن البيت نسيت الوعد وما عملتش بالانذار. لكن نينوى عملت، نينوى فاقت، وانا مغيب في غيبوبة، وربنا يبعت ويبعت ويبعت، وانا فاكر ان الكلام ده مش ليا. اقول ايوه كده عشان الناس تتعظ، يا حبيبي ده انت المقصود، حط قطرة، بص كويس، دي الرسالة دي لك انت. يا ريتنا نكون في ايمان اهل نينوى الوثنيين، ان صدقوا انذار الله اللي بيكرره لي ايام كتيرة قوي وانا ما بصدقهوش. 2. تاني حاجة عملها اهل نينوى حاجة اسمها التوبة الداخلية. عملوا ايه بقى؟ لبسوا المسوح. حد عارف المسوح ده كان ايه؟ المسوح ده عبارة عن، يا جماعة عارفين المعيز لما تتذبح، المعيز ما تطلعش منها صوف، لان المعيز ليها شعر مش صوف، وشعرها خشن وملبت كده يعني حاجة. فكانوا زمان نوع من انواع النسك والانسحاق امام الله ان يجيبوا الرماد. عارفين الرماد اللي هو بتاع اي حاجة محروقة؟ يجيبوا الرماد بالتراب ويدعكوا بيه جسمهم، ويروحوا ملابسين الجلد بتاع المعيز مقلوب، فيبقى شعر المعيز على ايه؟ على الجلد، فيعمل نوع من انواع الحكة ونوع من كتم الحرارة، يخليك فرن تبقى مش طايق نفسك، بس يفضل الانسان لابسه كنوع من انواع النسك والانسحاق امام الله في تقديم التوبة بتاعته. فالملك عمل حاجة عجيبة جدا، حاجة عجيبة ان الناس امنت قبل الملك، ولما راحوا بلغوا الملك راح الملك مطلع قرار، قال ما حدش ياكل لمدة 3 ايام لا بهايم، حتى المسوح هيلبسها الحيوانات. على قد فكره قدم اقوى شيء ممكن يقدمه لربنا، اللي هي حتة النسك. التوبة محتاجة ان الانسان يقف امام الله بانسحاق. عارفين يعني ايه انسحاق؟ يعني بيطحن نفسه امام الله. اقول لكم على سر في حياتنا الروحية كلنا، خطايا كتير مش عارفين نتوب عنها، لان عمرنا ما قدمنا توبة بانسحاق ودموع من عمق القلب لربنا. عندنا محطة اسمها اب الاعتراف، هروح اقول له كلمتين ويصلي لي صلوتين وخلاص واخش اتناول. لا، قبل ما تقعد قدام ابونا جرب يعني ايه تنسحق امام الله. عارفين الكنيسة كترت الاصوام ليه؟ الكلام اللي مش عاجبكم ده مش عاجبكم، يعني ناس بتبقى تعبانة كده والصوم داخل. انت عارفين الكنيسة كترت الاصوام ليه؟ عشان تكتر مواسم التوبة. لان كلمة صوم اذا كان ليها معنى روحي ان الانسان يتذلل وينسحق امام الله من اجل التوبة. اوعوا تفتكروا ان ربنا عاوز يوفر اللحمة، ولا تفرق معاه خالص اطلاقا. لحمة ايه دي؟ ولا ان ربنا عاوز يحرمك،
هو ربنا عاوز يعلمك كيف تنسحق وكيف تتذلل. قرينا عن اجدادنا قد ايه الخطية كانت مؤلمة وممررة في حلقهم، فكانت دموعهم تنزل بانسحاق امام الله. لكن احنا توبتنا بقت باردة يا ولاد علشان ما بقاش فيها انسحاق، ما بقاش في واحد يقرع صدره بعنف امام الله ويقول له اللهم ارحمني انا الخاطي. بقى لحن جناينا بنحبه بس طالع من لساننا مش طالع من قلبنا لان ما فيهوش انسحاق. النهارده في جيل طالع ما يعرفش يعني ايه مطانية ويعني ايه سجود ويعني ايه اذلال للجسد ويعني ايه صوم انقطاع ويعني ايه في يوم من الايام لما كان اب في البرية اللقمة ناشفة وبلها بشوية مية، واحد قال البرية فسدت لان البرية بقى فيها مرقة. عشنا وشوفنا راهب بيبل لقمة عيش قبل ما ياكلها. الكلام ده راح، ولما راح النسك ضعفت التوبة، فبقيت انا وانتم توبتنا هشة وبنقع علشان نقوم ونقوم عشان نقع. لا، ارجعوا لأصالة الكنيسة الأرثوذكسية وريحتها، ان الصوم معناه نسك، الصوم معناه مذلة للجسد. حكيت لكم حكاية البنت اللي كانت بتعترف عندي، اللي هي جت في اول الصوم الكبير من كام سنة فاتوا كده وقالت يا ابونا اديني تدريب. فانا قلت لها اختاري انت تدريب. قالت لي بص يا ابونا انا مدمنة بيبس، بشرب في اليوم 2 لتر، يعني بقوم الصبح على كوباية، في وسط النهار كوبايتين، على الغدا كوباية، بعد العصر كوباية، قبل النوم كوبايتين، هم لازم اقفل 2 لتر في اليوم. اللبس ده يعني بتشوفوا يعني مفاصلها تفك، مدمنة بيبس. فانا طبعا قلت لها او ماله، اهو تدريب حلو قوي في نسك وفي ترك من اجل المسيح. فقلت لها طب ايه رأيك الصوم ده نشرب كوبايتين؟ هي بصت لي بصة فهمت انبسطها ان انا ما عجبتهاش، يعني ما ايه اللي انت بتقوله ده. قالت لي لا مش هدوق البيبس خالص. وتمر الايام وما فات 55 يوم وفات بعديهم 50 الفرايحي، ودخلنا في صوم الرسل وجت تعترف تاني في وسط صوم الرسل. فانا اخدت اعترافها عادي وناسي طبعا. قالت لي ما سالتنيش يعني. قلت لها على ايه؟ قالت لي على البيبس. قلت لها اه صحيح، عملت ايه في البيبس؟ قالت لي ما دقتش ولا كوبايه من ساعه ما خرجت عندك لغايه النهارده. قلت لها انا حتى بعد ما الصوم خلص؟ قالت لي اصل بعد ما الصوم خلص اكتشفت ان انا لو رجعت واشرب تاني في ال50 هرجع تاني للي سبته وكاني ما عملتش حاجه. فانا ما صدقت اتحررت. توبه فيها انسحاق، فيها كسر للنفس، كسر للذات. محدش فينا يا اولاد بقى قادر يتوب التوبه دي دلوقتي. بقينا اسف اقول مدللين ومدلعين الى اقصى درجات الدلع. ده احنا لدرجه حتى لما بنسمع ان في حد يعني عمل خطيه كده وبعدين عيط ربع ساعه نقول له كفايه بقى خلاص، اعقل بقى اعقل. في قديس في البستان بكى 40 سنه على خطيه، فاكرينها؟ عارفين عمل ايه؟ اكل خياره واقعه في الشارع. وانا حكيت لكم القصه دي كتير قبل كده وكلكم عارفينها. ساعتها يا ولاد انا لما اتربيت صغير وانا صغير يعني، وانا مش من القرن السحيق يعني، مش من القرون الوسطى، تاخدي بالكم يعني مش عجوز قوي، عجوز بس مش قوي يعني. تاخدي بالكم كان الكيلو الخيار ب6 قروش، وفي الموسم ب4 قروش كيلو الخيار. 4. انتوا ما شفتوش القرش ده، كان ايامنا يعني مصروف يوم بحاله. المهم القرش ده كان الكيلو. فطبعا في القرن الرابع الميلادي كان طن الخيار ببلاش زي ما بقول يعني. فلما خيارة تقع من طن ماشي وبعدين هو اخدها وما رجعهاش لصاحبها اكلها، بكى 40 سنة. طبعا احنا نعمل النكتة دي نقراها كنكتة، هذا الصور 40 سنة ويعيط عشان خيارة. ده احنا ياما بلعنا شمام وطبيخ وطير. المهم خلاصة الكلام احنا ما بقاش عندنا انسحاق. لازم التوبة يكون فيها انسحاق، لازم يكون فيها اذلال للنفس.
ما بقاش عندنا كلمة طب حد فيكم يقدر يقول لي يعني ايه انسحاق؟ صدقوني ما هنعرف نعرفها. عارفين ليه؟ لان مش عايشينها. مش عايشينها. احكي لكم على حكاية انسحاق دي. انا هتخيل يعني ايه واحد منسحق. يعني واحد عامل زي اهل نينوى، حط وشه في الارض وقعد على رماد ولبس المسوح منكسر امام الله عشان ربنا يغفر له خطيته. انا اتخيل واحد فيكم سوري يعني من الشباب كده عصبي شويه، رد على مامته رد بايخ، فباباه قال له لازم تعتذر لماما، او ابونا هو بيقول انا رديت على ماما رد بايخ قوي وعليت صوتي وشوحت بايدي، قلت له مثلا يعني قلت له في حد يشوح في وش ماما؟ انت ناسي ماما دي ايه؟ فين وصيه اكرم اباك وامك؟ لا لا لا، لازم تروح تعتذر لماما. شوف بقى هيعتذر ازاي. ماما سوري، استنوا بس لسه ما قلتش حاجه. فهي هتقول له سوري بالساهل كده؟ انا ماما بعد اللي عملته فيا ده انت خليت دمعتي. ما قلنا سوري وخلاص. لعلمك بقى انا لما كنتش قلت سوري كنت لوحدك هتصالحك، بس انا عارفك انا قلت لابونا ما ينفعش معاكي سوري، عشان يوم ما هقول سوري هتسوقي فيها. هو كده الواحد لما يدلع اهله بعد عنكم، اهله يعني يسوقوا فيها. فين الانكسار هنا؟ مفيش انكسار. طب هنتوب ازاي وربنا يقبل مننا ازاي؟ ربنا مش هيقبل يا ولاد. لابد ان يكون في انكسار، انسان واقف امام الله متألم وندمان وحاطط وشه في الارض وبيقول له انت ابويا وانا غير مستحق ان ادعى لك ابنا، اجعلني كاحد اجرائك. يقول له تعالى يا واد في حضني. خلاص ما دام انسحقت، ما دام حسيت بغلطك انا سامحتك. لكن احنا عاوزينها توبه بارده، سوري اوكي خلاص. ايه سوري اوكي دي؟ ما عندناش كده. ده انت غلطت في حق المسيح اللي مات علشانك، وريني توبتك هتكون شكلها ايه. عاوزين نرجع لريحه التوبه الارثوذكسي لو سمحتم، اللي فيها مطنيات وفيها دموع وفيها قانون من اب الاعتراف. النهارده اب الاعتراف بيطبطب لان ما حدش محتمل قانون توبه. مين ده اللي يروح لاب اعتراف يقول له اديني قانون توبه مهما كان شديد، هيكون من اجل خلاص نفسي، علمني كيف انسحق امام الله وكيف انسحق امام الناس على خطيتي. خايف اقول قليلين قوي اللي ممكن يعملوا كده. النقطه الاولى هي تصديق الانذار. النقطه الثانيه هي التوبه بالنسك زي ما عملوا اهل النوى. 3، يقول الكتاب المقدس كده صرخوا لله بشدة. يعني ايه صرخوا؟ يعني ايه صرخوا؟ يعني صوتوا. يعني ايه صوتوا؟ يعني ايه صوتوا؟ يعني الكلمة كانت طالعة منين؟ من هنا بقى. طب يعني ايه اصرخ لربنا بشدة؟ اقول لكم بص يا جماعة، في خطايا ممكن تكون اتمكنت مني ومن ضعفي وانا ضعيف قدامها قوي، لمجرد بس ما الشيطان اول ما يقول لي ويشاور لي عليها اجري جري عشان اخدها من ايده. في خطايا حاولت اجاهد فيها وحاولت ابتدي قانون توبة وكل مرة ما كنتش قادر اكمل وبقع تاني. في الحالة دي لابد ان تصرخ لله من كل قلبك، لان في خطايا ربنا هيسمح انها تفضل فيا وفيك فترة طويلة عشان نتعلم الصراخ الى الله. احنا بقت نفسنا قصير. يا رب من فضلك الخطايا دي عاوزك تبطلهاني. نمت قمت، ها يا رب بطلتهاني. الحياة الروحية مش كده. الحياة الروحية فيها جهاد وفيها دموع وفيها صراخ. تصرخ لربنا ليل ونهار وتقول له يا رب بطل لي دي، انا مش قادر، الخطية دي مكسور قدامها، الخطية دي مذلول علشانها، في حاجة مسكت فيا انا مش قادر. اصرخ لربنا، وعلى قد ما تصرخ من عمق قلبك وتقول له انا مش عاوز اهلك بيها، نعمة ربنا هتتدخل وربنا هيقيمك وهيدوقك النصرة. وحتى لو وقعت تاني ارجع اصرخ تاني. الاباء علمونا كده، ربنا عمره ما هيحاسبك انت ليه وقعت،
هيحاسبك انت ليه ما تبتش. وهنقولها بصورة تانية، ربنا عمره ما هيحاسبك انت ليه وقعت، هيحاسبك انت ليه ما صرختش وقلت انقذني يا رب، ما قلتش ارحمني يا رب، ارفع ضعفي عني يا رب. مش بقول لكم توبتنا بقت فترة قوي اذا ما قورنت بتوبة نينوى؟ بنصرخ، بنعيط لربنا. الانبا مكاريوس لما كان الانبا مكاريوس اسقف المساعد في المنيا حاليا، كان في مرة في اجتماع للاباء الكهنة، اجتماع كهنة مصر الجديدة، بيبقى عندنا اجتماع كده كل شهر وهو شرفنا فيه. فقال كلمة حلوة قوي: لما بيجي لي ولد مغلوب ومقصور وتعبان من خطية مش عارف يفك منها ولا يتوب عنها، اقول له تعالى اقول لك السر بتاع شغلتنا. احنا لما بنتزنق كلنا من كبرنا لصغرنا ما بنعملش غير حاجة واحدة: نصرخ الى الله. وعندما نصرخ الى الله يستجيب الله ويحس انك فعلا تايب توبة حارة مش توبة باردة وعاوز تسيب الخطية، فيساعدك انك تسيب الخطية وهيتدخل علشان تسيب الخطية. لان شعب نينوى صرخ وربنا علمنا ان هم صرخوا علشان احنا ايه؟ نصرخ. احكي لكم حكاية. السيد المسيح ماشي وكان في واحد اعمى. الاعمى ده عرف ان يسوع جاي، يسوع المسيح جاي يعني، فداخل بلد. فقال لهم مين ده؟ قالوا له يسوع. فصوت وقال ارحمني يا ابن داوود. الناس قالت له اسكت اسكت بس بلاش دوشه. فصرخ صراخا اعلى: ارحمني يا ابن داوود. طب ما انت رب شفت زكا من غير ما زكا يصرخ ومن غير ما ينادي، وناديته ودخلت وتعشيت في بيته. ايوه زكا ده حالة في الافتقاد الالهي، ولكن ربنا عاوز يعلمني اذا كنت انت حاسس انك اعمى بسبب خطيتك عليك ان تصرخ لكي ما ينيرك المسيح ويفتح لك عينيك فتشوف البر والقداسة والايمان والطهارة. اصرخ اصرخ وقول له مش قادر، مكسور. مش عاوز اعيد الكلام يا ولاد، بس لازم تطلع من هنا. اوعى تقعد مع اب اعترافك قبل ما تكون وقفت بانسحاق ونسك امام الله، وقبل ما تكون صرخت جيدا امام الله. ساعتها الاعتراف هيبقى له معنى تاني، وتحس ببهجته وفرحه والطوب الابيض اللي بتخرج بيه من سر الاعتراف. طولت عليكم يا ولاد، هخلص بسرعة. في حتة الصراخ دي ممكن اسألكم سؤال: لو طفل صغير اتقفل عليه باب وعزلوا عن امه، يعني امه في المطبخ والطفل في اوضه النوم وبينهم صاله، فايه اللي حصل؟ اتقفل عليه الباب. اول حاجه هيعملها ايه؟ يحاول بكل قوته يشب ويجيب الاكره، وطلعت الاكره دي ايه؟ عاليه وقويه قوي على ايده. لما يلاقي نفسه محبوس ومش عارف يخرج هيعمل ايه؟ قولوا كده ما تنكسفوش. طيب احنا يعني بقينا خلاص ناضجين في الحياه الروحيه ولا لسه عيال؟ احنا كلنا عيال الحقيقه، وانا اولكم في الحياه الروحيه، بس يعني خدي بالكم فكلنا ايه؟ مبتدئين. طيب انا اتحبس عليا في خطيه ومش عارف اخرج منها، في مأزق ومش عارف اخرج منه، اعمل ايه؟ صوت صرخ. تفتكر في ام ممكن تسمع صويت ابنها وما تجيش تفتح الباب عليه؟ ما تبقاش ام. وعشان كده المسيح بيقول: وان كنتم وانتم اشرار بالغريزة الابوة والامومة اللي جواكم تعرفون ان تعطوا اولادكم عطايا حسنة، فكم بالحري ابوك اللي هيسمعك وانت بتصوت هيفتح لك ولا مش هيفتح لك؟ فكر في اللي انا بقوله لك وجاوب بينك وبين نفسك. بس انا مش قادر اتوب، يبقى انت صوتك باهت، عندك زكام، بتصوت لجوه، ما بتصرخش وتوصل صوتك للسماء. يا رب يعني انا نفسي ابطل يعني شوية يعني سجاير بس بعد العيد الجاي. ايه ده؟ في واحد زي يعقوب مسك في ربنا واتخانق معاه، قال له لن اتركك ان لم تباركني. دي لغة صراخ بلجاجة توصل للتوبة وتتلامس معك نعمة ربنا قصاد جهادك. اخر نقطة يقول لك رجعوا عن طرقهم الرديئة. يعني ايه رجعوا عن طرقهم الرديئة؟
في عربيات صف تاني ملاك القاهرة لونها احمر، رقمها 69 13 74 و57 59 39. من فضلكم يا جماعة ما حدش يركن صف تاني علشان ده بيعطلنا احنا، من فضلكم. واللي هيركن صف تاني يبقى يسيب الفرامل بتاعته. ممكن العربيات دي في الشارع الجانبي امام الفيلا يا ريت اصحابها يحركوها، لان احنا بنعسر الناس اللي عاوزه تحرك عربيتها واحنا حابسينها. يقول الكتاب المقدس رجعوا عن طرقهم الردية. يعني ايه؟ يعني عشان التوبة تكون مقبولة من الله، عشان التوبة تكون مقبولة من الله، الشر اللي انت بتعمله لابد ان تمتنع عنه. ودايما اقولها لكم دي، لو مسكوا حرامي، انتوا عارفين لما بيبقى في واحد عنده سوابق وبعدين في حادثة سرقة في حتة، اول واحد يجيبوه مين؟ اللي عنده سوابق. يودوه مين؟ ضابط المباحث. ضابط المباحث يعمل ايه؟ يشربوا شاي. ما علينا. يقول له ايه؟ يقول له انت اللي اخدت دي، فخلي بالك. يقول له ايه؟ طبعا هو هيحلف، لكن احنا مش هنحلف. تقول له صدقني يا سعادة الباشا انا تبت خلاص. كلمة تبت خلاص معناها ايه في لغة الحرامي؟ ان انا بطلت او انا امتنعت عن السرقة. فكلمة توبة معناها امتناع. وعشان كده بيقول لك تركوا طرقهم الردية. يعني انا عارف ان انا كان ليا اصحاب هم سبب البلاء، وليا شلة هم سبب، سوري في اللفظ اللي هقوله، القرف كله. وراهم ما بتجيش غير تسميم الودن بالشتيمة، والعين تتعود على بصات مش المفروض ابصها، وكلام بقى صعب وكتير قوي قوي قوي. خليكم معايا. الحقيقة اذا كنت عاوز تتوب بجد لابد ان تترك هذا الطريق الرديء. وعندنا مشكلة تانية مخلية التوبة بتاعتنا باردة، ان كل الناس عاوزة تمسك العصاية من نص، عاوزة اللي بتحبه حتى لو ضد ربنا، وعاوزة ربنا لان عارفة ان ربنا حلو. وفي كل الاحوال لا يتفق الطريقان، فعليك ان تختار يا انسان طريق الحياة ام طريق الموت. انت عاوز ايه؟ لكن ما ينفعش تقول خطوتين حياة وخطوة موت، 3 حياة و1 موت. لابد ان تترك الرديء الرديء. وعشان كده توبة القديس أغسطينوس هتفضل علامة مؤثرة في تاريخ الكنيسة. ان لما قرر التوبة، الست اللي كانت تعرفه ومخلفة منه ولد وعاش معاها سنين طويلة في علاقة دنسة، لما خبطت عليه قال لها مين؟ طبعا ما هو عارفة صوته وعارف صوتها. قالت له انا يا أغسطينوس. قال لها أغسطينوس الذي تعرفينه قد مات، لان الاتجاه اتغير، في واحد تاني تاب، ومدام تاب الجديد كله هيكون لربنا مش للشر اللي هو سابه. يا ريتنا نتمثل بالأمة الوثنية نينوى على مستوى حياتنا الشخصية، ونتعلم التوبة في مفهومها. ان التوبة هي ان اصدق وعود وانذارات الله، وعوده للتائبين وانذاراته لغير التائبين. لازم كمان يا جماعة اتنسك. حتة دي ضاعت مننا. خدوا تدريب يا جماعة للنسك في الصوم الكبير اللي جاي، تدريب نسكي في اذلال للجسد. احنا بقينا صوفت قوي وسبويلد قوي. واحد يقول الصوم الانقطاعي اصل بيجي لي صداع نصفي، اصل بص يا ابونا الا فنجان القهوه والا فنجان النسكافيه. طب ممكن فنجان شاي واصوم انقطاع لغايه 8 بالليل؟ في ناس بتقول كده فعلا، وكل مره اقول لكم كده. مش الغرض ان اقول لكم كده عشان تبتسموا، الغرض اقول لكم كده عشان تتنسكوا. لازم نرجع للجديه الروحيه، لازم نسيطر على اجسادنا وشهواتنا، لازم نقدم لربنا صوم مقبول عشان تبقى التوبه مقبوله، والصوم غرضه التوبه. 3 نقطة كانت ايه؟ حد يفكرني؟ صرخوا الى الله بشدة. 4 نقطة تركوا بالته مش بالطه، تركوا يعني سابوا طريق الشر الردي. الاسئلة هتتجاوب مرة واحدة في الشهر، وهي الاربع الاول من الشهر. فكل اللي بعته اسئلة اسف مش هقدر اجاوبها، لان لازم ناخد حاجة دراسية استفيد بيها. والاسئلة على قد ما مزاياها بتجاوب على ناس كتير،
على قد ما عيوبها ان في ناس كتير مش بتبقى انترستد في الاسئلة دي لانها ما يهمهاش، فبيضيع عليها فقرة الاستفادة. كاستثناء هقول سؤال صغير بس. واحدة بعتها بتقول: يا ابونا، انا كنت بحب شاب مسلم وتركته، ولكن كل يشعرني اني مسؤولة عنه وانه بيموت من غيري. انا كل ما يقفل التليفون بحس اني بحن له. بص بنتي، من المحتمل جدا ان الانسان يغلط، وكلنا تحت الضعف البشري، لكن اسوأ من الغلط الاستمرار في الغلط، وخاصة لما نحس انه غلط. فانت ربنا افتقدك بالروح القدس، وانت حسيت ان ده غلط، وحسيت انك انت لازم تبطلي العلاقة دي، وفعلا انت امتنعتي عن هذا الشاب. طبعا لما انت كنت في العلاقة دي بصراحة كده انت كنت في ايد الشيطان نفسه، استحوذ على مشاعرك ووجهها في طريق غلط، واستغل ضعفك العاطفي. فانت النهاردة بتحاولي تتحرري من الشيطان، وطبعا الشيطان مش ساذج انه يفرط فيكي بسهولة، فلازم يضغطك عاطفيا من جواكي، يضغطك بإلحاحه من براكي، فيفضل يلح عليكي علشان هو عاوز العلاقة دي تفضل مستمرة مهما كان التمن، عشان تفضلي بعيد عن ربنا. انتي عملتي خطوة رائعة جدا انك قدرتي توقفيه، بس في غلطة بتعمليها. الغلطة دي اسمها غلطة مسمار جحا. حد عارف ايه هو مسمار جحا؟ ايه هو مسمار جحا؟ جحا باع اوضة تمنها 1000 جنيه، بس باعها ب100 جنيه فبقت لقطة. فلما واحد جه يشتريها ب100 جنيه قال له هبيعها لك بس بشرط: في مسمار في الحيطة دي محدش يخلعه، ومن حقي تكتب في العقد في اي وقت اجي اطمن عليه. الراجل قال له حاضر، محدش هيشيل مسمار ونمضي لك. بس جحا كان لاقيه قوي. عمل ايه؟ بقى يروح يزور المسمار في وقت الفطار، وقت الغداء، وقت العشاء. يقول لهم: معقولة تاكلوا لوحديكوا؟ فيقعد وياكل معاهم. فهمتوا حاجة؟ القصة السيئة ان لما نقطع علاقة ما نسيبش ليها ديل. انت سبتي ديل ان في اتصال تليفوني، ومادام في اتصال تليفوني يعني في شيطان هيكون عارف انت امتى محتاجة كلمة حلوة ويخليه يتكلم ويقولها لك، وما تلاقيش حد بيقولها غيره. في شيطان عارف غرائزنا واحتياجاتنا وضعفاتنا وبيحاربنا عليها. فمن فضلك النمرة تتغير، النمرة ما تتردش عليها، ومحدش بيموت عشان حد. يعني بيقول لك انت سبتيني انا هموت، لا لا، اطمني، جرانتي مش هيموت ولا اي حاجة. يعني اذا كان دي تعباكي اضمن لك انه مش هيموت، ولو مات حاجات بتاعت ربنا ملناش دعوه بيها احنا. فما تلوميش ضميرك، لومي ضميرك على الغلط اللي انت تعبتي بيه قلب المسيح، مش الصح اللي انت عاوزه تعمليه عشان تصالحي المسيح مره تانية.